يصور النص عم ها؟ خلص يصور، هو بده يصور خلص. طيب يلا. طمن حالك، رفع حالك شي. حبيبي كوكو. هلا دودو. قاعد يوسف ان شاء الله اروح معي للعراق، احد المجاهدين الفلسطينيين. على كيف بدون ما يشوف بشار. ما اقدم لك انور دمبو من اليمن. يمن. اخو عصام العراق. والله على راسي والله، ان شاء الله يجي بغداد لهنا حياك. نقدر يعني نجيب لك خروف يعني اذبح له واحد من كوكو. عمر دمبو، عمر دمبو انا اقدم لك. ما عندك خلدون، اقدم لك خلدون صديق وعزيز، اغلى انسان عندي بالشركه طبعا من بعد اخواننا الاردنيين. وغالي ناس سبع اسماء، عرفت؟ لا حظك يا حيوان يا دمبو. هاي يا صاحبي، هاي تبع ايش هقنا ما حفاره؟ حفارة. شنو؟ حفارة. لا تنصورك، ابعد عنه بس حق التليفون. CO2 العيانه. العيان الجرين العيان. بس احنا يا اخوي يا زاد، يا حبيبي احنا شركة متميزون. شركة كل شيء. متميزون. عشان هيك الونش تبعنا يخرب كل يومين. يخرب كل يومين. اجى طارق قبل لك سوا. ايه. تمام. الفرح للحجة الغالية. صورة صلاة النبي هذا. صحيح والله اخو مليوكك يا زلمه. هاي يا زلمة. والله جهاز رهيب. طلع هو بلحم، انا مش حاسس اني انا بطلع لحم. ماله؟ اسعد الله يعطيك العافية. تعال كنس. قدم لك سامي. قدام بلا سامي. سامي ما صورته. سامي زميلنا طبعا، احد المجاهدين طبعا. حرك حالك. مجاهد طبعا، احد المجاهدين في بالنياك. اسكت شوي. صور صور. حضرت العزيز الغالي.